حياكم الله أعزائي المشاهدين. اليوم حلقة خاصة مع ضيف خاص مشاكس ولسانه طويل وحاد، ما يرحم أحد بقصفه، سياسيين كلهم قدامه، ما يخاف حتى من الموت، ومثل ما يقول أني ما أموت وعمري طويل مو مثل عمر الطغاة. ما أريد أطول عليكم، ضيفنا هو النائب في آخر دورة برلمانية السياسي المعارض والمحامي فائق الشيخ علي. راح نفتح وياه ملفات هواي تتعلق بآخر تطورات الأوضاع في العراق، الانتخابات والجدل حول نزاهة نتائجها، الحكومة وبلاوي تشكيلها، تهديدات الفصائل وتصعيدات أنصارها، تشرين والفائزين عنها في البرلمان، أيضا العراق وجيرانه. يعني الخلاصة نظامنا السياسي وين رايح أو وين راح ياخذنا. أرحب بضيفي أبو أروى الأستاذ فائق الشيخ علي. حياك الله أستاذ فائق. أولا سؤالي لحضرتك، طمنا عن صحتك أبو أروى، شلونك اليوم؟ تحياتي لك واليو تي في والعاملين فيه جميعا، وللشعب العراقي وثوار تشرين والشهداء الذين سقطوا اليوم وأمس. احتراماتي للجميع. الصحة ما أدري، بس لا يبين عليه بالتلفزيون. خلينا نقول زين ماشي الحال. يعني إن شاء الله هاي الوقعة الثالثة 2008 وقمنا، و2011 وقمنا، وهاي 2021 وراح نقوم طبعا بإذن الله تعالى وبإرادتي وعزيمتي. إن شاء الله ماشي الحال. يعني إذا أردت تقوم مثلا شو تريد تسوي؟ هو هسه بهالمرحلة أنا ويا صحتي العليلة تفكيري كل العراق وشباب العراق ومستقبل العراق، فسواء نايم قايم قاعد واقف، ما عندي غير هاي الشغلة. ايش عندي أنا؟ ما أقوم إنه من أجل العراق وشعب العراق، مثل ما أنا هسه بس يعني تعبان، لكنه أيضا ما زال صحة وعافية أبو أروى. بس يعني بعدك ما مأيس من البلد، الكثيرين أيسوا من عنده. لا هذا العراق يابه، شنو تأيس من البلد؟ شلون أيس؟ هو احنا شنو انخلقنا وتعبنا هاي النضال والدماء والتضحيات والسنين والغربة بالنسبة للذين اغتربوا، والجوع والحصار الذين بقوا بالعراق وعاشوا. هاي شنو كل هالتضحيات من أجل شنو غير من أجل العراق وشعب العراق؟ شلون أيس؟ يأس يعني شنو؟ مثلا الآن افرض كم سنة الوضع مو زين ويجوز يستمر همات مو زين، بس مو معناها لا أبد الآبدين، لا، يعني راح يتغير بإرادة هو ما حد يقدر يغير، ترى بإرادة الشعب العراقي يتغير كل شيء. هاي من الأخير يعني أجاوبك. طيب يعني أنت ما زلت مؤمن بإرادة الشعب العراقي، وعلى ما يبدو أنه ما زالت أنه هاي الحماسة عندك وجذوة تشرين. طبعا أبو عمار، شلون؟ اي مؤمن، نعم مؤمن. والأجيال يعني احنا الآن مثلا افرض الأجيال الكبيرة تعودت أو ثقفت على ثقافة معينة مستمرين بيها ودمرت البلد وأذت البلد، بس الآن اكو أجيال جديدة هذول ما مثقفين على ثقافة التدمير، وإن حصلت تدمير خلال حياتهم وشاهدوا بأعينهم، فقرفوا من الحرب الطائفية والتصعيد الطائفي والقتل على الهوية والذبح والتدمير، وكشفت كل الألاعيب وزيف السلطة، وأقصد ألاعيب الأحزاب الحاكمة وزيف السلطة، عرفوا. واللي ما عرف جاي نعرفه يوميا، جاي نفهمه، نقول له هذا غلط، هيك صار، ترى ذول كذب، انت جاي تسمع اسلام واسلام سياسي ودولة واقفة وياهم وإيران، وترى بابا بالسياسة كله كذب، ماكو دين،
ماكو إسلام سياسي، أكو نفوذ، أكو سلطة، أكو فلوس، أكو إمرة، أكو تسلط على الناس والآخرين والكذا. هذا اللي موجود بالسياسة. لا تغرك أنت، تغرك مثلا العمامة واللحية والسبحة والمحبس والصلاة والطمغة بالقصة. حتى بعد نتائج الانتخابات الأخيرة، كله كذب. حتى بعد نتائج الانتخابات الأخيرة اللي على ما يبدو انتصر بها الإسلاميين. أنا ما أعتقد انتصر به الإسلاميين أبو عمار، لا. هذا هواية سؤال مهم. تعطيني دقيقتين؟ أنا تعبان شوية، جاي أجاوب أجوبة مختصرة، بس تعطيني دقيقتين أجاوب. نعم. الله يحفظك، طول عمرك. أبو عمار، بهاي الانتخابات انهزم المشروع الإيراني شر هزيمة، وأقصد بالمشروع الإيراني الخشن القائم على القتل والذبح والتصفيات، المشروع الإرهابي بتصفية المتظاهرين والناس والبنات والشباب هذا، والناعم اللي يشتغل من جوا لجوا. وبعد شنو هو المشروع الإيراني؟ المشروع الإيراني الشيعي والسني والكردي انهزم شر هزيمة. وكل هذا التعب والجهود اللي هم يتحدثون بها والنضال والتضحيات، هم يتحدثون بها حتى يقشمرون الشعب العراقي، كلها فكانت هباء منثورة، راحت انتهت. شوف، حتى تكون انت بالصورة ويكون الشعب العراقي بالصورة. احنا نقول مثلا الفتح، ايش مدريني من 50 مقعد الى ايش قد 17 ما ادري ايش قد كم مقعد، هزيمة منكرة، لانه كل الفصائل اللي ويا مقاتلة وميليشيات وكذا انهزمت. هاي واحد. خلي ليش اطلب الدقيقتين. المشروع هذا مشروع قائم على القتل والسلاح. المشروع الثاني هو بالأساس تأسس، أقصد المجلس الأعلى اللي الآن يتمثل بالحكمة والمجلس الأعلى، اثنينات تأسس أصلا هو مشروع إيراني من أجل، ومعاه فيلق بدر يخضع له بالحكم. وهذا انهزم المشروع الإيراني، انهزم كمجلس أعلى. يعني وين همام حمودي والحاج بيان جبر والحاج عبد الحسين عبطان وهذول مجلس أعلى؟ طيب وين عمار الحكيم الآن؟ انهزم. زين، هذا شنو؟ هسه احنا حكينا عن الشيعة، نروح للسنة. وين رشيد العزاوي وحزبه الإسلامي اللي بكل انتخابات يجيبوا لهم من 10 مقاعد إلى 17 مقعد؟ وينهم بهاي الانتخابات؟ رجل مال كرسي مال مقعد ما حصلوا، لأن رشيد العزاوي الرجال واضح يعني ارتباطه بإيران وهاي. وأنا مستغرب من واحد يعني هيك اردحكي بهاي اللغة. خلي الشعب العراقي يطلع لك. بابا أنت سني، جابك على إيران. أني ابن النجف والمرجعية والحوزة والتشيع ضد إيران. أنت ما تقول لي شو وداك الإيران رايح لها وتدق لها وترقص لها من الصبح لليل. هذا انهزم. تعال للاتحاد. الاتحاد صناعة إيرانية ودعم إيراني، أقصد الكردستاني، احنا انتقلنا للأكراد. نعم. تعال للاتحاد، وينهم الاتحاد؟ زين، تعال للتركمان، الجانب الشيعي اللي يدعمه إيران وليس الجانب السني اللي تتبناه تركيا. وينهم النواب التركمان السنة الشيعة العفو؟ وينهم؟ لا، انتهى المشروع الإيراني. زين، وحتى أختصر، حتى أخلص، أنا أحذر الشعب العراقي لازم ينتبه، لأن ذولا اللي عددتهم أنا راح يدخلوا لكم بغير إطار، فانتبهوا. والشعب الحمد لله ذكي وواعي، لأن الدليل عرف شلون دخلوا لهم وهذا، ولذا هزمهم. طيب، بس ما تطرقت لي للمالكي اللي حقق مفاجأة في هذه الانتخابات. شنو المالكي حقق مفاجأة بهاي الانتخابات؟ بابا الناس خلي هاي شوية هم تنوضحها. اللي راحوا على المالكي شنو السبب انه انتخبوه؟ اغلبهم من اللي بالبداية من كان برميل النفط اكثر من $100 بدأ يعين، فتح جيش، شرطة، ما ادري شنو، مؤسسات الدولة كذا، كلها ترسها ملاها بالناس وجاب البعثيين السابقين، قال له هذا الملف مالتك هنا يمي، بأن أنت بعثي عضو شعبة وعضو فرقة وعضو ما أدري شنو، أنت مالك علاقة، أنت شغلتك يمي، ارتباطك بي، لأن أنا رئيس حكموا 8 سنين حبيبي يا أبو عمار، مو يوم واثنين وثلاثة،
مو انه فتره قصيره حكم وكذا، لا حكم فتره طويله في وقت الذروه. ميزانيه العراق وامكانيه العراق كان طالع من حصار، من جوع، من قحط، من ظلم، واجا هو فتح. طبعا ذولا ما يتخلون عنه، وحزب الدعوه حزب منظم وحزب قوي، اكيد يجيب هاي الاصوات. شنو انت متوقع بانه المالكي ما يجيب؟ ثم انه اللي ضد التيار الصدري والآخرين يروح للمالكي ينتخب. هاي هي المعادلة، بهالطريقة هاي تنحل. يعني اكو صراع ما بين التيار الصدري والسيد نور المالكي. طبعا اللي ويا هذا يروح له واللي ويا ذاك يروح. هاي شكل. بس نعم. أسألك عن الإطار نعم. التنسيق الشيعي اللي بدأ يطلع لنا هاي الفترة، يعني بدينا نسمع هواية بالإطار التنسيق الشيعي. وين كان؟ شلون كذا؟ شلون طلع؟ ما جاي نفهم بالآون يعني، بس هو بدأ يطلع الآن وبدأ ياخذ صدى وبيانات. على حد معلوماتك هذا الإطار كان موجود؟ حد معلوماتي هذا نسخة مستنسخة. شلون البيت الشيعي؟ بس هو بالبيت الشيعي راد في وقتها الدكتور أحمد الشلبي يجمع الكل، ما تقدر تقول مو الكل انجمعوا، يعني بقت أطراف خارج البيت الشيعي. الآن الإطار التنسيقي الشيعي حتى يوقف بوجه الآخرين، وتحديدا يوقف بوجه التيار الصدري. يعني هاي الغاية من عدة. طبعا بالمناسبة أبو عمار حبيبي، أنا من أقول يوقف ضد أخاف موته، إحنا قاعدين العراقيين ربعنا خاصة ذولا الولائيين والمرتزقة والمأجورين قاعدين لي ركبة ونص. يقول لك جاي يمدح بالتيار الصدري، ملاعين الوالدين شو مدحت؟ أنا جاي أوصف لكم هذولا ضد ذولا، وين مدحت؟ ايش قلت؟ قلت التيار الصدري عظيم، هاي ما اخاف تروحون تفسروها كل شيء تأولون، فتقصها يعني واحد ما يقدر يحكي. على اي حال، فارد اقول ذولا انه في مواجهه قبال التيار الصدري لان فاز ككتله اكبر، وبالدوره السابقه ككتله اكبر 54 نائب. طبعا يعني هو المفروض دستوريا وقانونيا هو اللي يكلف بتشكيل الحكومة، أما الآخرين لا، لو يساهمون ويا حكومة ائتلافية لو يتحولون إلى معارضة. بس خليني سؤال نعم. هالشكل يعني عرضي وهو في داخلي بصراحة. أحمد الشلبي من سوى البيت الشيعي، وإحنا نعرف يعني خلفيات أحمد الشلبي وعلاقاته في، هو كان يعني هادف شيعي، انقلب صار إيراني، هو رجع إلى ثقافة عائلته. اختصر لي شنو قصة أحمد الشلبي باختصار أبو أروى، أريد أفهمها من خلالك. والله يا أبو عمار ما حد فهم أحمد الشلبي زين على وجه الدقة مثلي أنا، لأنه إحنا تقريبا 10 حتى أكون دقيق من 98، لأن أنا كنت عدوه لما بال91 عدوه إلى 98 صار صلح ولقاء وكذا وهذا. آسف 98 صحيح، بس قصدي صار تنسيق بالعمل بعد 2001 تنسيق كلي. المهم بس اجتماعاتنا مستمرة من 98. فلاحقا أحمد الشلبي شيعي قح، ولم يكن يتصرف بمعزل عن إيران، أي بمعنى شوف انتبه هاي القنبلة النووية اللي راح يتفاجئ بها الشعب العراقي، ما عنده هاي المعلومات. كل تنسيق مع الأمريكان يقوم به أحمد الشلبي كان يخبر به إيران، لا بل CIA الأمريكية تقول له فهم الإيرانيين فلان شيء، يعني مو يستغفل CIA وما يدرون ويروح يقعد ويا الإيرانيين، لا. والإيرانيين أغاية محمدي ذاك الوقت ولا حسين نيكونام ولا ما أدري منو اللي اجوا كلهم ذول اللي أداروا الملف العراقي، إذا عندهم رسالة يقولوا له بلغ CIA أو الأمريكان كذا. فهو كان همزة الوصل. حتى اجتماعات أربيل لما يعقدها هنا بيت CIA وهنا بيت الإيرانيين الاطلاعات الإيرانية، بس فمن يعقدها يروح هنا يم الاطلاعات شي يقول له عميل مزدوج. يعني جاي توصل لي فكرة على أنه أحمد الشلبي بإرثه العائلي وإمكانيته المادية وكأنه كان عميل مزدوج. فعلا ممكن أن يكون بهذا الشكل؟ لا ما وصلت هيك فكرة، لا ما وصلت هيك فكرة. طيب. أبدا ما تلفظت كلمة عميل على الإطلاق، لا عميل لدولة ولا عميل مزدوج. زين أنت تلفظت زين. لا سلوكه شلون؟ لا مو عميل مزدوج، كان عنده هم. لا كان عنده هم، شوف مثل همي يعني، انه اسقاط نظام صدام.
انا بالنسبه لي اسقاط صدام نظامه، لان هو وحده اوتوماتيك يسقط، بس احمد الشلبي لا، اسقاط نظام صدام هذا كان همه الاول والاخير، فعنده استعداد يتحالف مع الجميع ويتفاهم مع الجميع، يريد يسقطه باي طريقه، بس يريد يسقط صدام، وتحقق هذا الشيء بالاخير. بس تم خذله، يعني كما تم خذل احمد الشلبي كما تم خذلك وتم خذل الملايين من العراقيين. لا هو شنو تم خذلانه؟ لا ابو عمار، انت على من جاي تعتب؟ على ناس ابناء شوارع كانوا بالحجيره وبالجزرخان وبانس الرود، وطبعا انا الان من لندن جاي احكي طالع لكم من المستشفى. على اي حال انس الرود هذا انا خرج هوايه حراميه وقتلوا مجرمين، على كل ذول اللي ملموم خذوا طبعا هم ناس مو اهل وفاء وقيم واخلاق، متسترين باسم الدين، فطبعا يخذلوا مثل ما خذلوا سعد صالح جبر ابو المعارضه اللي كان معيشهم ويعطيهم رواتب، وصلهم من 68 الى 91 هو يصرف عليهم رواتب، واستمر حتى في التسعينات، يعني الى ان فلس اجل العراق ولا دينار ما عاد اجر بيت، ما عنده فلوس ايجار يدفع. على اي حال فايش خذلوا؟ لا هم واحد يخذل الثاني وواحد يتآمر على الثاني، ولا هاي القصه الشيعه تحديدا يعني مو غيرهم. طيب سؤال، انه يعني مرات تشعر انه الشيعه جدا مقسمين ومفككين وخاضعين، ومرات تشعر بهم يتخذون قرارات في وقت يعني تجمعهم وترتق هذا الفتق اللي موجود بينهم. انت وصلت اياها شنو هذا الموضوع؟ خوف؟ لا خوف لو شنو يعني؟ معاكو انا وصف لا انا وصف لك اياه من الاخير. انت في انك تشوف الشيعه تجمع مثلا على مرجع واحد. هسه احنا بهاللحظه عندنا 4 مراجع بالنجف، هذا عنده اطراف، ذاك عنده اطراف، هذا مع العلم المرجع الاعلى للطائفه الشيعيه في العالم وليس هو بالنجف سيد علي السيستاني، بس الاتباع والشيعه موزعين، الشيخ اسحاق الفياض، سيد محمد سعيد الحكيم الله يرحمه مات، الشيخ بشير النجفي، طبعا بالاضافه الى مرجعيه ايران، شيعه العراق يتبعون الميليشيات، مرجعيه السيد الخامنئي، غيرها، مشتتين هم ما يجتمعون على راي. لا هاي أدعية من الإمام علي، من الإمام الحسين عليهما السلام، ويجوز حتى الله سبحانه وتعالى هو داعي على الشيعة، أعتقد هالشكل، ما أدري شلون قايل ذولا لا تجمعهم على ملة ولا على واحد ولا على رأي ولا على هالشكل، ولذا مشتتين هم ذولا، يعني هم قضوا أعمارهم هالشكل، مو إنه ينقسمون قسم. مثلا السنة الآن خلينا نشوف أقصى ما نريد نعدد انقسموا 3 أقسام، قسم راحوا ويا الحلبوسي، قسم ويا خميس الخنجر، قسم متفرقه يمنى ويسرى، الشيعه 7000 فئه وطائفه وتبعيه، وهذا مو وحده واثنين، لذا ما يجمعهم. من يجمعهم؟ انتبه هنا السؤال الخطير وجوابه الاخطر. حلو هذا المرض يخليني هوايه احكي اشياء خطوط حمراء، لان من القلب شكو عندي بعد كل شيء ما عندي انا، ما ادري الله يكتب هو من اول انا احكي هالدور هسه زين. على اي حال لا الله يحفظك، فقصدي انه لو يجمعهم دكتاتور يسوقهم سوق يذبحهم ما يتنفسون، وبالحرب بالثمانينات كلهم يغنوا له ويرقصوا له كلهم، اكو لان اللي يتنفس يعدمه، كلها اعدامات وسجون واعتقالات له. هذا لو يجمعهم. لو تجمعهم دولة مثل إيران بالخرافة بالعقيدة انه انت واحنا دولة شيعية وجايين نحميكم وتعالوا اوقفوا ويانا وما لكم علاقة، والدول السنية كلها ضدكم والعرب يردون يذبحوكم، والدليل انه تآمروا عليكم طوال السنوات الماضية وسووا وما سووا. بهالفيلم هذا الهندي وراح يطلع الامام المهدي المنتظر وانتم جاي تمهدون لدولة الامام المهدي وقصص هاي. تجمعهم ايران بالخرافة ويجمعهم الدكتاتور، غير ذولا الاثنين ما يجمع الشيعة ابدا. طيب تفضل. يعني اللي خلينا ننتقل الى تشرين واللي حققته بالانتخابات، فرحك؟ اي انه امتداد التشرينيه تاخذ 9 مقاعد. حسين الغرابي ابو البيت الوطني قبل ايام في البرنامج يتحدث يقول احنا عندنا نواب مستقلين عددهم 15 زين زائد ال9 عند امتداد 24 نائب تشريني في مجلس النواب المقبل. هذا الشيء فرحك ابو اروى؟ فرحني ويحزنني.
فرحني بأنه الآن بدل ما كنت أنا وحدي معارض رسمي في البرلمان العراقي بال2014، احتمل ذول قوة راح تصير معارضة. طبعا مو أكيد، لأن إذا تريد نحكي بهالموضوع بعد شوية أبو عمار حبيبي أنت. ففرحت لأنه تشرينيين وناضلوا وكانوا بسوح التظاهر وأبطال وقدموا تضحيات ودماء وكذا، فصعد منهم التشريني تحت عنوان حزب معين، وصعد منهم المستقل، وصعد منهم اللي منتمي بحزب خفي أيضا تشريني. وأحزنني لأنه قوة تشرين ما اتفقت على قيادة موحدة، وحتى خلينا نفترض مجلس قيادة، يعني لأن كل واحد من عندهم يقول أنا قائد وأنا أفتهم وغيري لا. بابا أنت أدري، لا أبو عمار أريد دقيقة إضافية. تفضل. أنت ما تقول لي شنو تريد تسوي نفسك قائد. قائد شنو أنت؟ بس خلي أعرف أنت تعرف شنو معنى قائد لو ما تعرف. أولا دماء، مسؤولية دماء وأموال هذا القائد. تم هتلف فلس ما عندك، هاي واحد. اثنين، يا دماء اللي انت تتحمله، شلون تصير قائد؟ هاي واحد. اثنين، المجتمع الدولي يكون يعرفك سامع بيك، عندك تاريخ طويل عريض ويا المجتمع الدولي. ثلاثة، انت شنو طاب مثلا يعني مثلا انا قاعد الان بلندن، انت طاب المجلس العموم البريطاني، تعرف القرار شلون يصنع هنا في بريطانيا او شلون يصنع في امريكا، وعندك فكرة تفتهم بهاي القصة. لو ما تفتهم القرارات الدولية، 3 4 5 6 7 قائد والمن تقود شعب اللي يعني بس الله سبحانه وتعالى يقدر يقوده، لأنه الباقين ثبت لا الأنبياء قدروا يقودوا، والدليل إبراهيم الخليل عاف العراق وراح المكة، ولا الأئمة قدروا يقودوا، والدليل الإمام علي من اجى لهنا ذبح، والحسين تقطع صار 7000 وذرة، ولا ما حد يقدر يقوده. شعب كلش صعب وعنيف، يعني شنو أنت قائد مال شنو أنت؟ زين انزل شويه بابا من بغلتك، انت هواي صاعد بغله عاليه ولو الحصان اعلى، بس انزل شويه، انزل تنازل عن القياده وخلي غيرك قدمه هو يقود، هو هاي. روح للاكبر منك، للافهم منك، طبعا انا اقصد شنو؟ مثلا ابو 25 سنه يقول انا قائد، يا اخي روح لابو 30 سنه، ابو 30 روح لابو 40 سنه، وهكذا. هذا اللي اقصده، مو خافه متفسر يقول فاخ الشيخ علي بالتلفزيون سووني انا قائد وانا بطل. هاي شلون قصه؟ هاي مو هذا الكلام. مو انت تتحمل جزء كبير من عنده، اللي انت كنت ايقونه من ايقونات هؤلاء الشباب المتظاهرين، ينظروا لك بنظره مختلفه، وكانوا يعني الجميع ينظر له انه فائق الشيخ علي لو كان داخل في الانتخابات، كان هواي امور ممكن ان تتغير. انت انسحبت، هسه انا ما اعرف لسبب المرض، انت عندك اسباب اخرى، بس انت تتحمل جزء من المسؤوليه. زين دقيقه، خليني انا اجي وياك استاذ عدنان، ابد ما اريد اختلف وياك، لان والله مالي خلق بالله العظيم، تعبان وتعال تجادل ويا من ويا ابو عمار، وهذا صديق وانا اعرفه ايش قد غثيث بالجدل شو اسمه كلش غثيث. المهم فما راح اجادل وياك عمي، مو تحملني جزء من المسؤوليه، حملني كل المسؤوليه. ايش عندك بعد؟ خوزيان اتفقنا. بس انا اريد اسالك سؤال، انصب نفسي قائد صحيح، لا أنا لازم أعترف بأنه ساحات التظاهر ال10 في المحافظات ال10 من بغداد والتنازل انتخبوني ورشحوني وصوتوا لي كرئيس وزراء، هذا صحيح، هذا صار معك. بس السؤال، لو كنت أنا متصدي وقايل لهم مثلا استمروا في التظاهرات وقدموا تضحيات، كان سمعوا كلامي أو لا؟ أوقفوا لا تتظاهرون، روحوا رجعوا لبيوتكم، خلينا نشوف الدولة إيش عندها، كان سمعوا كلامي؟ أو أي قرار أريد أتخذه، مو قائد تقول لي زين هو غير القائد يتخذ قرار بناء على المشاورات والآراء الأخرى. طيب لما أتخذ قرار وأصنع قرار راح يسمعوني؟ راح يلتزمون بي؟ يعني أنا مو سيد مقتدى الصدر من يقول لهم ناموا ويناموا، قعدوا طلعون بال6 الصبح يطلعوا حتى بلاريوك، هو ما يقول لهم بلاريوك بس هم عادة يطلعون بلاريوك، عرفت؟ تقعدون شنو؟ أنا مو مقتدى الصدر، أنا فائق الشيخ علي، وأقود هذا جبهة علمانية وطنية ليبرالية. ما يسمعون، أقول لك كل واحد من عندهم يقول أنا وخر عني أنت شنو أنت وهذا. وبعدين هاي أكو فئة اللي هي أكثرية يقول لك هو دولة كل واحد إيش كبره، لاحقنا لهنا صاير يريد يصير براس ويريد يصعد على الدماء.
ما ادري انا وين اصعد. انا نزلت من الدماء كانوا محتاجين، لانه ما خضت انتخابات، كانوا محتاجين رمز، ما كانوا محتاجين قائد. اي رمز لازم يجمعون عليه ويتكاتفوا. 1000 مرة دعيتهم، 1000 مرة قلت لهم سووا لكم كتلة وتشكيل وحزب، راحوا سووا لي 20 حزب، قسم مسجلات بالمفوضية دائرة الأحزاب وقسم ما مسجلات. أنا هيك قلت لكم، لو قلت لكم سووا حزب وتنازلوا وتفاهموا فيما بينكم حتى تدخلون بجبهة واحدة موحدة من قولة من الفا والزاخ. ها طيب. زين، انا هيك قلت لكم، ما قلت لكم روحوا شتتوا وكل مجموعه تصير لها رموزها وقياداتها. هم ذول الرموز والقيادات كلهم كانوا يجتمعون المفروض بمجلس قيادي. طيب حتى نتجاوز موضوع التشرين وانتشارنا، اكو كلام انه حركه امتداد التشرينيه جاي تتفاوض مع حركة الجيل الجديد ومع بعض المستقلين حتى يكونون شيء في مجلس النواب مستقبلا. نصيحتك لهم، ممكن أن يكون هيج تكون سياسي مستقبلا في مجلس النواب وشنو تأثيره؟ نصيحتي كالآتي خوي، إذا التشرينيين والمستقلين قشمرتهم الأحزاب وطتهم وزارات، من الآن أقول لك فهم فاسدين مفسدين سفلة لا يختلفون عن غيرهم. شلون سفلة؟ راح تقدر، راح يقشمروهم، راح يقولوا لهم تعالوا خذ لكم اسأتوا ايش قد 15 يقول حسين الغرابي و9 24، اذا قسمنا على 6 هاي 4 وزارات، يعني راح ياخذون. روح 3 وزارات، روح وزارتين، ايش راح يقولوا لهم؟ راح يقولوا لهم الطريقة الآتية. اشكرك ابو عمار على هذا السؤال الخطير والمهم والذي لم يخطر على بالي أبدا. راح يقولوا لهم إذا أخذتوا الوزارات تقدرون، عندكم فلوس راح تصير وتعينون ناس، تعينون دول يصيرون أتباعكم، فبالانتخابات القادمة إذا أنتوا الآن 9 مقاعد أو 24 مقعد راح تصيرون 50 مقعد بالانتخابات القادمة. هي أدمغة سزية، انتبه، متعمد أنا أتلفظ هذا يعني مؤدبة أدمغة سزية، يعني ما عندك دماغ، فأنت انتبه شوف ايش جاي أحكي وياك شلون. هو أنت هسام منفزت عندك وزارة؟ ما لك وزارة. هو أنت هسام منفزت مو حافي من لطلط حصر عليك الدينار كل شيء ما عندك، ما لك فلوس، أنت ما لك الآن، والشعب العراقي انتخبك وصعدك ووصلك لأن طرح الثقة بيك. شلون؟ هاي واحد، هاي الدليل الأول. الدليل الثاني الأقوى، هم نفسهم أصحاب الوزارات اللي راح يجون يقشمروك وينهم ما فازوا. مو صار لهم سنين يعينون ويعطون فلوس ويصرفون ويطلعون ما أدري شنو ويحيرون شي يسوون. زين ليش ما فازوا؟ ليش ما اكتسحوا البرلمان؟ انتبه ولك، انتبه ولك، تعبان ما أقدر أصيح أكثر. انتبه، روح معارضة. المعارضة أنا مأسس لك إياها بالبرلمان بكتاب رسمي مسلم إلى سليم الجبوري وحكاه بتصريح تلفزيوني. روح معارضة، بس تروح للحكم خلاص الشعب العراقي راح يغسل ايده من عندك. شنو فرقك راح يكون انت يابا عن الاخرين اذا استقبلت بالسلطه وبالوزارات والامتيازات والما ادري شنو؟ ايش راح يكون فرقك انت عن الاخرين؟ خوراد لك من البدايه تصعد ويا هاي الكتل وهم يعطوك اللي انت تريده. فاني ممنون منك استاذ عدنان على هذا السؤال، بس بحيث انه حذرتهم ونبهتهم ولا يقولون بعد. واخافهم واحد يقول ما حد قال لنا ما انتبهنا، جاي اقول لك بعد اقوى من هالحكي شلون الا بس احب انبه حضرتك جاي انبهك من الان. انت الان قسيت على التشرينيين وقسيت ايضا على الشيعه حملتهم مسؤوليه. يعني ليش؟ الناس المغلوبه على امرها ما يحتاجون قسوه، يحتاجون خريطه، يحتاجون لا هو جاي يعطيهم الخريطه، يحتاجون شخصيات مثل فائق الشيخ علي اللي بلحظات انه كان ممكن ان يكون له موقف تراجع وصار عنده موقف اخر. اكو قسوه. استاذ عدنان يا قسوه، وين القسوه؟ ابدا، اني بالعكس. هو انت من تريد تنتقد في الطائفه في كتله لازم تنتقدها بقوه حتى ينتبه، حتى ما يقول ما حد قال لي، حتى ما يقول انا ما افتهمت ما انتبهت. لا لا لا، خلي الاعلام يردد هذا الكلام من الصبح ليل. شنو قسيت عليهم؟ قسيت عليهم ليش؟ صار لك انت 1000 سنه تصيح تقول احنا فئه. دقيقه،
تقول احنا فئه مظلومه وطالع من عندنا الحكم ومحكومين وما ادري شنو. تفضل يلا الان صار من 2003 لحد الان انت تحكم البلد. ايش سويت لذول اللي انا قسيت عليهم؟ شوارعهم، لبيوتهم، المجاريهم، المدارسهم، صحتهم، تعليمهم، الاسكانهم. انت ايش سويت يعني يلا انا ما اريد اقسي، بمنتهى الادب والحوار المحترم. ايش سويت لهم انت ذول؟ زين ليش السنه والاكراد بنوا؟ ليش؟ انت تقول لي قسيت، ما تخلي اقسي على الاكراد وعلى السنه. روح الكردستان، روح المحافظات، ولو المحافظات السنيه انهجمت لانه قتال وما قتال وتصفيه طائفيه بها. على اي حال ليش ما اقسي ذول عليهم؟ توحدت كلمتهم وبدوا يعمرون ويبنون. اما انتم لا تتوحد كلمتكم، لا تبنون، لا تعمرون، لا تسوون، لا يرد لكم واحد مو انه يقسي عليكم بالكلام، هذا كلام، وانما يرفسكم رفس. يلا تنتبهون وتستعدلون. وهذا طيب. انتم ما ادري شنو من مذهب وشنو من ديانه وشنو من تفكير. حتى انتقل الى شيء اخر، الى انه الانتخابات واللي نتائجها وشلون. اريد افهم من خلال حضرتك انه توقعاتك لما بس الان يعني اكو صراع يعني جاي يصير، يعني اكو تظاهرات بالضد من نتائج الانتخابات وفصائل تشوف هاي التظاهرات مثلا طبيعية، تظاهرات مثلا مو محقة ممكن دعمها؟ انت كنت تدعم المتظاهرين سابقا. اي طبعا وما ازال، وايضا ادعمهم لهم للمتظاهرين اللي يطلعون حاليا، لان الدستور كفل لهم حق التظاهر السلمي، والقوانين كفلت لهم المرعيه في البلد. طبعا ليش لا، خلي يظاهرون، بس هم ما جاي يظاهرون، هم جاي يظاهرون يقولون للحكومه وللهذا انه ليش ما خليتونا نزور، والمفوضيه الانتخابات جاي يبكون انه ما قدرنا نزور هالمره، احنا كل مره نزور. طبعا عندي راي ايضا بانتخابات 2018 اللي هي التزوير من نوع آخر حصل بها، آخر تزوير حقيقي والتدميري للقوى المدنية والليبرالية انتخابات 2014 اللي احنا 16 مقعد وهاي الانتخابات برأيك هذا التزوير الحقيقي. وهاي الانتخابات ماكو تزوير. شنو؟ لا، هاي رادوا يزورون، يوقفون بباب المحطات ويجبرون الناس ويروحون على الأحياء يدقون بيبانهم، ياخذون من البيوت والعوائل الخطية جناسيهم وشاهد جناسيهم، يعني لا. وثائقهم الكذا حتى على مود تنتخبهم وتجيب لهم أصوات، وإذا ما جاء نقتلكم ونفجركم ونذبحكم. من هاي مثلا ما صارت، انقضى عليها لأنه خلي أكشف. لا بس يا واش أبو أروى، قلت هاي الانتخابات ما بيها تزوير لو ما بيها تزوير، ما بيها، واي حديث ما بيها. لا انت شو، ولو ماكو صورتك مو قبالي، ماكو عندي انا تلفزيون انت قبالي، ما اعرف شنو تعابيرك، ليش متفاجئ؟ هي انتخابات 2018 ما بيها تزوير، هالدور هاي 2018 ما بيها تزوير بعد. هذا الخبر شلون تعطيني وقت؟ لا انا متفاجئ يعني. اي تعطيني من فيس تايم حتى تشوفني عندك سكايب. بس اقول متفاجئ، هاي الانتخابات ما بيها تزوير وال 2018 ما بيها تزوير. ابو اروى هذا رايك؟ لا هذه ولا 2018. اي لا شلون؟ رايي كعضو لجنه قانونيه ورئيس لجنه قانونيه فيما بعد، وعضو لجنة قانونية بعد رئاسة اللجنة القانونية، وارتباط المفوضية كما هو معروف دستوريا وقانونيا باللجنة القانونية، فأعرف كل خفايا الأمور. اللي طيب. بثوا دعايات هم الخاسرين. صار تزوير في دقيقة، أجاوبك لو أستمر موقف الكلام يصير مبتور. مال 2018 نعم، مال 2018 صار تزوير في بعض المناطق، مسألة النازحين والبطايق وهالمسائل هاي. وش راح تقول لي؟ راح تقول لي زين وحرقوا الأجهزة وما حرقوا وما أدري شنو هاي، لأنه التزوير كان بأبواب مراكز الاقتراع، يجبرون الناس الطريقة اللي هسه حكيت بيها، يجبرون، أما الجهاز ما يقرأ غلط انسى. زين دقيقة واحدة مو أكثر. اللي وقف ضد مقترحي للقانون مال القضاة
ووقف ضده، اويلي ايش سوى، ومعارك انا وياه بالبرلمان، بس ما يرضون يبثوها حتى لو بعد 100 سنه ما تنبث طبعا، لانه ما تشوف انت هسه الولائيين وغيرهم يشتموني يقولوا لي انت شحات ايش قايل كل شيء، ما طبعا لان بث ماكو، تعتيم اعلامي. اللي وقف ضدي سليم الجبوري رئيس البرلمان ضد مقترح القضاة، قال لي ما يمشي لان يريد مفوضيه حزبيه. شو وقت هاي 2018 جاي نحكي، يريد مفوضيه حزبيه. طيب جاب معن عبد حنتوش رئيس المفوضيه، ليش ما فوزه السليم؟ كان محتاج 200 صوت. زين رياض البدران جابه همام حمودي الحكمه المجلس الاعلى، ليش ما فوزه وهو نائب رئيس مجلس النواب؟ طيب معتمد الموسوي ليش ما فوز خالد الاسدي اللي جابه؟ اترك ذولا كلهم، اهم واحد عامر الخزاعي اللي هو رئيس لجنه الخبراء اللي اختار ذولا. ليش ما فوز رياض البدران بحزب الدعوه العامر الخزاعي؟ عامر الخزاعي هو جاب رياض البدران. آسف، بالنسبة لهمام حمودي أقصد حازم الرديني اللي اتفقوا عليه المجلس واتفق عليه الحكمة جابوه. ليش حازم الرديني ما فوز نائب رئيس مجلس النواب؟ ليش؟ بعد عندي أنا أسماء. زين أحمد بشارة المذخوري، هاي مهمة أنا جاي أعطيك أدلة، ليش ما فوز عبد الكريم الأنصاري؟ هو منو جاب الأحمد بشارة المذخوري عضو في مجلس المفوضين؟ مو عبد الكريم الأنصاري نائب هادي العامري؟ ليش ما فوز بذيك الانتخابات؟ ما فوزه. وغيره اقدر انا استمر. المحمدي ليش ما فوز شعلان الكريم اللي شعلان الكريم موقف سكينه ودرقه بالبرلمان للمحمدي ولمفوضيه الاحزاب؟ ليش ذولا ما فازوا؟ ذولا هم القاده ذولا منو اللي نعدد لك بعد؟ ليش ما منو اللي قال الانتخابات 270 نائب خسروا؟ شو تريد يقولون انتخابات نزيهه؟ احنا انا وياك الان، انت محامي يا ابو عمار، انا وياك الان نتخاصم نتعارك ما ادري شنو، نروح للمحكمه وانت بعد سيد القضاء، القضاء يحكم الواحد من عندنا مو اثنيناتنا يحكمونا. راح يطلع واحد زعلان والثاني فرحان، واحد يشتم بالقضاء يقول معادل والثاني يقول والله عداله لان انصفوني. هاي حقائق هاي. بس اذكرك بكلام السيد العبادي اللي قال هاي الانتخابات مزوره وانا سكت وما حكيت. سكت معي هو على ذني مال حرق الصناديق، ما كشف من هي الجهه اللي حرقت الصناديق. هاي واحد. اثنين، خلي ابين لك اللي بقلبه اللي ما حكى، كان متوقع يجيب اكثر من التيار الصدري، اكثر من سائرون، ما جاب. فطبعا لانه طلع ثالث اعتقد، لان الثاني هم نصر فتح ونصر وطلع ثالث. من اللي حرق الصناديق؟ مع العلم هو رئيس وزراء. من اللي حرقها؟ اللي زوروا اللي هم كل الميليشيات. شوف اللي حرق الصناديق كل الميليشيات اللي أجبرت الناس وطلعتهم للانتخابات واخذت هوياتهم وجناسيهم باب بيوتهم، ووقفوا لهم. وين الميليشيات؟ وقفوا لهم بابواب مراكز الاقتراع. هم ذولا اللي اجبروا الناس. وطبعا بالاضافه الى اكو بعض المتضررين من موضوع النازحين وما نازحين، لان صار تزوير بالانبار وكذا. انا جاي احكي عن العمليه بشكل عام، ما جاي احكي عن انه تزوير بالانبار وبصلاح الدين. العراق 18 محافظه خاضوا الانتخابات ب 2018، فبشكل عام كانت هالشكل. اريد واحد بس واحد استضيفه بالتلفزيون، ابو عمار هذا طلب شخصي، استضيفه قل له طيب جاوبني ذول الستة الخمسة اللي عددهم فائق الشيخ علي اللي جابوا مجلس المفوضين ليش ما فازوا؟ بس جاوبني. واحد يريد له 200 صوت، واحد 400 صوت، واحد 1000 صوت، ليش ما فوزوهم ذول؟ شنو السبب؟ خلي اسمع الجواب. انا اراقب برنامجك، مع علاتي انا اراقب البرنامج بشكل مستمر. خلي اشوف شنو جوابه. وتحكي على علاتي بعد. يلا هاي هو هذا حظ استاذ. بس خلينا علاتي انا علاتي علاتك هي حبالة على علاتي. اسف جدا. شو الشغل بس شنو يا ابو عمار؟ لا حبيبي شوي زين. خلي اقول شغله ابو اروى العزيز. يعني الان خلاص النتائج وضحت للجميع، والسيد مقتدى الصدر دائما يغرد انه وكانما يعطي برنامج للحكومه المقبله، والاطار التنسيقي واقفي له. يعني ممكن ان تكون هناك حكومه صدريه، ممكن حميد الغزي، ممكن مثلا نصار الربيعي. هل يعني صدري قوح جعفر الصدر يمك قريب عليك في لندن؟
الشيء اللي أنا أعرفه راح أجاوبك بمعلوماتي وليس تحليلاتي. زين. الشيء اللي أنا أعرفه وكاتبه من زمان مو هسه، بأنه مرشح السيد مقتدى الصدر هو السيد جعفر محمد باقر الصدر. كل الأسماء اللي تسمعها ما هي يريدها الرجال. للاستهلاك أو لنوعين. ها؟ ما يريدها، ها؟ ما يريدها. ما للاستهلاك أو شنو ما يريدها؟ من هو ما يريدها؟ جعفر ما يريدها. جعفر ما يريدها. شنو ما يريدها؟ مثل ما كان نائب بالبرلمان قالوا ما يريدها، طلع شا يريد السفارة ببريطانيا، صح، طلع هذا يريد السفارة، طلع ما يريد نيابة. وهسه هم ما يريد رئاسة الوزراء. شي يريد رئاسة الجمهورية مثلا، رئاسة مجلس النواب، شي يريد؟ خلفتين أنا شنو ما يريده. هسه غير أنا جاي أحكي لك معلومة أنا شعليه بالحكي. هو غير طبعا واحد من السئلة تقول له أنت تريد تصير رئيس وزراء، يقول لك لا يتعفف. أنا هسه ما راح أتعفف. قل لي تريد تصير رئيس وزراء، شنو مخبل أنا أقبل واحد يجيبني ويصدر لي أوامر؟ لا، إلا الشعب يجيبني. قايلها 1000 مرة والآن أقولها، إذا ما يجيبني الشعب ما أصير رئيس وزراء. لو تنقلب الدين، لو تجتمع كل أمة البرلمان وأحزابها، ولو تجيني إيران تبوس إيدي ما أصير رئيس وزراء. سيد مقتدى شعبي هو اللي يسويني رئيس وزراء، نرجع وهو اللي يسويني فراش بالمدرسة. سيد مقتدى يريد سيد جعفر. نرجع لقصتنا، إنه هو مرشح السيد مقتدى الصدر، والأسماء أما اللي تطرح أما للاستهلاك أو لغرض حرقها، لا أكثر ولا. راح تشوفوا هواية أسماء راح تنطرق شنو؟ تطرق وراح تحترق بالأيام القادمة. زين. والكاظمي الملاذ الأخير، لأنه الكاظمي متفاهم ويا السيد مقتدى الصدر تفاهما كليا مطابقا كاملا، لا يوجد أي اختلاف. آسف. أعتذر. إذا تريد ناخذ فاصل لا يوجد. زين. لا ما أخذ فاصل. زين. خليني أخلص، ما بقى شيء. شو اسمه، لا يوجد أي تعارض أو تضاد أو كذا ما بين السيد مقتدى الصدر والسيد مصطفى الكاظمي. أكو تفاهم كلي مطابق، وراح يستمرون بهذا التفاهم، فيصير هو الملاذ الأخير، الخيار الأخير. لأن إيران موافقة على مصطفى الكاظمي، جابه والميليشيات هي اللي صوتت له بالبرلمان، وكل حتى نور المالكي إذا انحصر بزاوية يقبل بمصطفى الكاظمي، لأنه مصطفى الكاظمي ما ضرب مصالح نور المالكي ولا اقترب يمه ولا أبدا. بس اللي متبني مصطفى الكاظمي طبعا التيار الصدري، هذا مخليه يعني ماكو البلان A وبلان B. هذا الخطة B. معلوماتنا أنه الإيرانيين لحد الآن ما متدخلين في موضوع تشكيل الحكومة، ولا كأنه الإيرانيين في هذه المرحلة زين، يعني هي سترة تكتيك الله على هذا السؤال. هذا شلون سؤال؟ هذا شلون خطر على بالك هذا؟ المهم خليه يجاوب عليه. بس ايش قد باقي؟ دقيقتين؟ دقيقة؟ لا استاذ، لا باقي 25 دقيقة. زين. شنو هاي؟ يلا زين. المهم الإيرانيين حتى تكون بالصورة بعد نتائج الانتخابات الأخيرة وصلوا رسالتين، واحدة للسيد محمد الحلبوسي وواحدة للسيد مسعود البرزاني. مفاد هاتين الرسالتين إنه إذا صار اتفاق مع السيد مقتدى الصدر خلاف إرادتنا من دون إشراكنا بهذا الاتفاق، فيجب أن تعلم بأنكما تهددان أمننا القومي، الأمن القومي الإيراني. هذا خبر طبعا الآن، من يعرف بأنه هيك رسالة وصلت للرئيسين الحلبوسي والبرزاني إنه هذا راح يكون تهديد الأمن القومي. فلازم تعرفون بأنه الإيرانيين من خلال هاي الانتخابات طلعوا من الباب. الشعب العراقي العظيم الأبطال طلعوهم من الباب، دخلوا من الشباك. ما يعرفون العراق، ما يعرفون إلا يقضون عليه، إلا ينهوه، إلا يستنزفوه، إلا يأخذون كل أمواله وكل تراثه وكل حضارته وكل هذا. ما يعرفون العراق، فيردون يتحكمون بالدولة، يتحكمون. فهاي الرسالة وصلت. فإذن
الحكومة القادمة يجب أن تتم بموافقة إيرانية. أسمع أنا محللين مال تالي وقت ذولة هواي تستضيفهم، أقول لك صدق شنو السالفة هاي مال شو تستضيفه وذب الميكروفون وطلع ايش تموت الكرفهم ذول ايش بيهم ذول؟ اي والله العظيم فوق ما مستضيفه ومحترم ها؟ يعني هي لا صدق ابو عمار فوق ما مستضيفه شلون؟ والله ما اعرف شو هم، ما اعرف يكرهوني يضوجون مني بس شو اجاوبك؟ اي ادري هو السؤال. انا يكفيني انت استاذ اليوم راح تبقى وياي، غير راح تكمل الحلقه لو هم تشمر المايك وتطلع. اي الى ان تذب الميكروفون صدق تحكي. انا في يوم ويا انور الحمداني تعاركنا بالهذا الله يذكره بالخير، قال لي اذا ما يعجبك قوم اطلع. قلت له العفو استاذ انور بكل احترام، اذا انت ما يعجبك قوم اطلع. مو انا قاعد خويه، انا قاعد لا اطلع ولا شو اسمه، انت بس السقاف هذا خليك ثابت. المهم شلون يذبون هالمحللين؟ هالمحللين مال تالي وقت هالزبايل ذولا ما ادري منين تجيبهم بعدين. دقيقه يعني شنو اليو تي في؟ ليش هالتركيز على ذول؟ ابو اروى هذول يعني ليش التركيز عليهم؟ هسه شلون شغله ابو اروى لهم ناسهم يعني شوف يعني حقيقه اكو هواي ناس مثلا يقولون ليش تستضيفون وين كان ما فازوا؟ اوقف لا اوقف ابو عمار ما بيه حيل بروح اجدادك. كان ما فازوا لهم ناسهم وينهم؟ مو نص مرشحوا هم ذول المحللين مالتك اللي تجيبهم هالنفايات ذول ما فازوا، مو رشحوا. ليش ما فازوا؟ زين ضعيفنا هسه خلي يولون يعني مو بالضروره اللي انت لازم تضيف من عمري على لازم يعني قصدي انه هم شخصيات لهم صداهم ولهم احترامهم ونستضيفهم لانهم يشكلون صدى لدى الناس، وبالتالي يعني ابو اروى لازم نستضيف راي اخر، لازم اكو راي اخر. انت ايضا كنت اعلامي وصحفي. ادري مشلب بهذا الراي الاول وينه؟ الراي الاول ابو عمار انت اخوي هم خلينا ننتقدك شوي. هو الراي الاول وينه؟ حتى هذا تستضيف الراي الاخر. مو ذول عندهم 30 محطه، انت ايش عندك مستضيف؟ انت احنا معتمدين عليك وعلى كم محطه مستقله، ما تقول لي ذولا مقابليني وقاعدين وحتى الشولات. بس انا مريض اعتقد حلو مو شيء، اعتقد والله ما ادري ولو اتدمرت وهذا بس اعتقد لا بس وجهي يعني ينطلع به الباب الشرجي. بس ذولا وين ينطلع بيهم ذولا؟ السوق هرج ما ينطلع بيهم. انت تجيبهم ويثرمون بصل براس الناس ويحللون وما ادري شنو والمشروع شمين فهم علم هم ذولا. بس ما ادري شنو كان الموضوع يعني نجرنا ذول المحللين يعني ان شاء الله بعد ما حد يطلع من عندنا شو نسوي؟ نلزقهم بعلك شو اسوي لهم؟ زين بس خليني ابو اروى سؤال يعني انت شو تشوف يعني مثلا الحكيم والعبادي شلون تراجعت حظوظهم الى هاي الدرجه؟ يعني من ال50 مقعد الى اقول لك 4 مقاعد وانت تقول الانتخابات نزيه. شنو؟ انت ما انتبهت لي بالبدايه انا ايش قلت؟ مو اقول لك المشروع الايراني انهزم؟ المشروع الايراني الناعم مال سيد عمار الحكيم صار له سنين. الحكيم ايراني العبادي ايراني يمص بالوزارات مص مرتبطه وياه. لا ابو اروى يعني بعدين اوقف دقيقه. انت منو قال لك تاريخ العبادي كحزب دعوه؟ طبعا ايراني. شنو الله تريد يجرد لي من ايران وهيمنه ايران ولقاءاتهم بايران وشلون غير حزب الدعوه هو ويا ايران؟ يعني لا طبعا تاريخ الماضي ايراني، تاريخ الحالي ارتبط بمشروع ايراني. ها يعني بس اريد افتهم انت شلون تقدر تثبت لي يعني الحكيم عندنا ايراني، العبادي ايراني، المالكي ايراني، هذا العامري ايراني، الصدر عندك شنو؟ الكاظم وموافقين. زين كل الشيعة ايرانيين ماكو وطنيين؟ معقول؟ لا ما قلت. وين قلت انا هيك شيء؟ ماكو لا ما قلت بس انا اسال ابو اروى اعطيني اعرض لي اللقطه ذا. الوطنيين هم كالاتي. منو؟ شوف ما بين شارد الكردستان او دول العالم لان قتلوه، وما بين اغتالوه وذبحوه وقطعوه، هذا الوطني. وما بين قاعد بالبيت ساكت، هسه بيته ما ادري بالعراق خارج العراق ما يتنفس خطيه لان يدري بس يتنفس يسكتوه. وما بين قال لك خلي اخدم بلكي عن طريق هاي الاحزاب اقدر اخدم، راح جرب نفسه شاف لا يقدر يخدم ولا ابدا هو.
وما خيار ماكو. ولذا انت هاي هسه يعني خليني بعد اكثر مستوى الصراحه والصدمه. انت لو اكو مشروع للتشرينيين حقيقي وكبير، ما كان الناس اللي قرفت من الأحزاب الإسلامية والميليشيات راحت كلها للتيار الصدري، لأن مو كل التيار الصدري هو اللي انتخبوا هذا. لا، أكو ناس هم تقول لك هذا بديل، خلينا نعتبره بديل وطني، على الأقل ما مرتبط بإيران. تأسيس التيار الصدري ماكو وراء إيران، تأسيس. أنت دائما ارجع للتأسيس. ليش نقول من تريد تصير قائد الناس راح ترجع البداياتك، منو أنت، شنو أنت، ما ممكن تقود العراق أنت بلا ما هذا. المهم زين، فشنو ذولا وين راحوا؟ خطيه انتهوا. هذا اللي اريد اقوله انا. فراحوا الوطنيين ما واللي ما راح وشارك بالعمليه واختار الخيار الاخر اللي مطروح بالساحه وهو التيار الصدري. هذا اللي صار. هاي القصه من الاخير. ما اقول ماكو وطنيين بالعراق. طيب خلينا نتحدث عن انه توقعاتك للرئاسات الثلاث، من اللي راح يبقى ومن اللي راح يغادر؟ عوف الساعة هسه شو تسوي بالساعة؟ توقعاتي يعني الرئيس برهم صالح اكو عليه خلاف، لان هالمره الديمقراطي الكردستاني يريد الرئاسه من يومهم، وحقهم لان جايبين اكبر عدد من المقاعد ويقدرون يعني يفرضون مرشحهم. بس انا استغل برنامجك واطرح على الديمقراطي الكردستاني انه اذا يردون رئيس للعراق يرشحون فاضل ميراني، مع احترامي وإكباري لكل الأسماء المتداولة. مثلا فؤاد حسين، الأكراد شلون يفكرون؟ اسمع خلك أكشف لك. يفكرون الأكراد بأن فؤاد حسين صحيح كردي بس فيلي يعني شيعي بالأخير، فإذا الشيعة راح يقبلون به. هالشكل يفكرون يعني. أو مثلا هوشيار زيباري، ما جاي يستوعبون بعض الأخوة الكرد بأنه هوشيار البرلمان طرده بالدورة السابقة يعني واتهمه. العفو مع احترامي الكاكا هوشيار، بس هذا واقع صار بالاستجواب يعني. نعم. فشخصية قيادية رئيس المكتب السياسي مثل فاضل ميراني ما عليه خلاف. طبعا أنا إذا اللي تسألني أرشح الرئيس مسعود البرزاني، بس الرئيس مسعود قاعد بالبيت يعني ترك الموضوع. ففاضل ميراني هو المفروض يكون مرشح. بس ترشح السيد مسعود لرئاسة العراق؟ مو مهم، وإذا ما أخذه وهم صعب. من هو؟ ترشح السيد مسعود لرئاسة العراق؟ طبعا. شنو بنى كردستان؟ ليش اكو احسن من عنده؟ قدم ضحايا 8000 برزاني غير 182,000 كردي. شو اطلب بعد من عنده اكثر طيب. من هذا؟ شي يقدم بعد؟ بس هو لازم اعدمه حتى اقول اي والله. ليش ما ترشح سيد مقتدى الصدر لرئاسة الوزراء مثلا ابو اروى؟ لا رشحته شنو بتغريده؟ مو انا رشحته، رشح دكتور ليث الله يحفظه. اي صح. وليث شبر. وانا ساندته. انا ساندته، قلت اي والله ارشح السيد مقتدى الصدر، ايدته وكتبت تغريده. ليش؟ ابن عم ابو السيد السيد محمد الصدر الله يرحمه بأيام العهد الملكي كان رئيس وزراء وكان رئيس مجلس الأعيان وكان رئيس مجلس النواب وكان إلى آخره، وحامي العائلة العراقية المالكة. فليش لا؟ يعني مو عيب أنه يترشح، على الأقل يقوم بالمسؤولية بدلا ما موضوع القصقوصة وهذا اطلع لا يصير رئيس وزراء بلا قصقوصة بالتليفون قال يلا لك اطلع انت ابقى انت هالشكل خليه يتحمل المسؤولية. ليش ما يتحمل المسؤولية؟ زين نرجع للسنة. ما اتصور ما تتصور للسنة. نبقي على الحلبوسي. السنة لحد هاللحظة قناعتي انه الرئيس محمد الحلبوسي. طبعا انا اضوج منه وهو ضدي. تدري هو رفع الحصانة، شلون قام يرقص من رفع الحصانة؟ قال تلفظ كلمة أنبارية، انجعض انعجض انمعض شلون؟ ما أدري شنو الكلمة اللي تلفظ. من صوتوا البرلمان الميليشيات، من صوتوا وياهم واحد سني وواحد كردي وكم مغبر، من صوتوا قال انجعض علي أنا قبل ما يعلن النتيجة. انجعف؟ هذا. فأني أضوج من محمد الحلبوسي. انعجض ايش مدري انا لهجه الانبار شويه ما اعرف. انعجض انجعض انفضع انجضع ذبح ما اعرف، بس المهم يعني وقع. انا وقعت. هالشكل قالها. انجضع قال انجضع. انشرته انا انشرته للفيديو. قال لي انا خذيتها من الجماعه كلهم من رمادي. قلت له تلفظت ناصريه.
انا وياك اثنين خريطي بهذا اللهجات. المهم زين لا المخرج نجفي عنه ولا أرى. زين المخرج قال له انا من ولايته. مخرج نجفي. المخرج نجفي حافظه. اي شايف يجوز شايف اللقطه وهذا. المهم المرشح الان، واني اذا الي تسالني سؤال ضمير وسياسي على السنه ان يتوحدون خلف محمد الحلبوسي. شو انتم حاولتوا 7000 محاوله، ردتوا توقعوها ما قدرتوا. الرجال صرف له 200 مليون دولار امريكي على هاي الانتخابات، انتم شو صرفتوا؟ اقل شويه يعني، ما اعتقد يجوز اكثر. شكرا بس لك. لا دقيقه بس. اخذ شنو هاي الختام بالحلبوسي 200 مليون دولار، مو خوش ختام هاي. اخذ زين خلينا اختمها اني بطريقتي. يلا اختمها براحتك. السؤال الاخير واريد اجابه سريعه. انت ندمان على شيء؟ اذا ندمان على شيء، على تجربتك السياسيه او على تجربتك البرلمانيه او على كل تجربتك مع السياسيين، احكي لي اياها هسه. لا لا ندمان ولا ابدا. انا اذا ندمان على شيء واحد، انه عمري وشبابي ما تمهلت بيهن، راحن صراع مع الدكتاتوريه مع صدام، وصراع ويا ذول الزباله النفايات جايين من الشوارع ما ادري شنو حرامات، صدام وين ذولا وين. المهم هذا انا ندمان عليه، لان ما كان المفروض انه اصارع هيك زباله. هذا اللي متاذي عليه، والا ما ندمان لا على عملي ولا بالعكس، افتخر بكل ادواري وكل عملي وكل دوري يعني. بس على ما يبدو لم تنتصر عليهم يا استاذ فايق. هاي الامام علي ما انتصر لا بصفين وبأحد هم انهزم النبي محمد صلى الله عليه واله وسلم. وهاي هي المعارك. والامام الحسين وهو النموذج الاعلى والاعظم اتقطع في كربلاء. تريدنا دائما منتصر، اذا انا انتصر زين اللي راح ينهزم ويخسر منه فلا. شكرا لك استاذ فائق شيخ علي السياسي والمحامي، شكرا لك على هذه الساعة، وأتمنى أنه يسعفنا الوقت مستقبلا لأن تكون هناك ساعة أخرى مع حضرتك. شكرا أستاذ فايق. شكرا لمشاهدينا، آسفين جدا يعني ممكن نعرض أجوبتكم عن سؤال حلقة اليوم في حلقة أخرى. شكرا لكم ونلتقي في الأسبوع المقبل.